سلامتكم ان شاء الله. هاد لا فيديو لقاكم 5 الوغ دائما كنقولها من فضلكم لا داعي للاحراج، لا داعي لضياع الوقت معي. انا كنستقبل الناس اللي معقولين، الناس اللي باغا لي سيرفيس، الناس اللي باغا الخدمات سواء في مواعيد، سواء في لي كونسلطاسيون الاستشارات، سواء في الطعن. كنركز على هاد ثلاثه ديال النقط. الا ما عندكمش الغرض بلا ما تواصلوا معايا جزاكم الله خيرا. اوكي، دخلنا في الموضوع. الطعن دائما كنقولها، عوض ما تدفعوا فيزا جديدة أو ملف جديد، حاولوا أنكم ديروا واحد ركور، واحد الطعن، سواء في القنصلية الفرنسية أو الإسبانية أو إيطالية أو هولندية أو بلجيكية، أي قنصلية من حقكم ديروا الطعن. ديك الطعن كنعدلو حنا بواحد المنهجية، بواحد الصيغة احترافية، كنحاولوا أننا نعالجوا المشكل أو الخلل في ملف في ملف الفيزا الأولي. من أجل هذه الخدمة المرجو التواصل معي في الخاص. شكرا لكم.